الوثن هو مولانا الكريم، الوثن ليس هو عبارة عن صنم، عبارة عن صنم، عبارة عن فكرة، عبارة عن عقل، عبارة عن نمط، وعبارة عن أسلوب، وعبارة عن ولاء، وعبارة عن عقل سياسي، وعبارة عن نمط اجتماعي، عبارة عن ثروة، عبارة عن شهوة، عبارة عن رغبة، عبارة عن غريزة. كله مولانا قد يتحول إلى وثن، وقد يكون مولانا الكريم وصدقتك الكبرى أمام الله عز وجل وحرابك الأعظم يوصلك أنت الله عز وجل. دمك قد يكون مولانا بلحظة من اللحظات هو شهيد الحمار، وقد يكون مولانا هو أعظم ما إله دخل في مقام الإنسان على الله أن يكون شهيد الله. فرق كبير بين هون. قال مولانا يرد عليكم من القيامة، ولذلك لا تشوف لك. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. بضلات مقدار ما أنت مولانا الكريم تستثمر في هذه الدنيا تماما هو بتلاقي بالآخرة. إذا أردت أن تعرف كيف تبعث يوم القيامة وأن تجوز إن ربك لبالمرصاد على باب الصراط، بدك تشوف أنت مولانا أنت شو عملت أنت بالدنيا. تماما هذا المعنى. يزال عليك ما عملت، لأنه مولانا الدنيا لا تنال الآخرة إلا بالدنيا، لا تنال الآخرة إلا بالدنيا. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. هذا اليوم مولانا دخل في مقام هذه موعد اللي دخل في مقام الأتميات على الله عز وجل. أنت هونيك سنتك بتكون بهذا المطلب. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. لك مطرح وين؟ صدقوني الله من نعم الله أنه الله بحسبنا، أو قطعة رحمانية من قطع الله عز وجل كالأنبياء والأولياء. لأنه إذا حسبنا غير مولانا الكريم اليوم أنت تكون في إطار معين أو عقل معين أو بجمعية معينة أو بغير إلى آخره. والله علاء أنت بطل عندك أبيض المرة، أنت أسود مطلقا. الله رب السماوات رب هذا الخلق بسبب أنه دخل في مقام الغنى بالذات. شو بيقول؟ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومثقال ذرة شرا يرى. بيقول لك أنت في عندك هيك وأنت في هذا الموضوع أعم من يقال هذا الموضوع دخل في مقام في بيته على إنه شو بقول أنا؟ بقول الجنة مولانا الكريم خلقت فقط لزي العبيد. هذا الموضوع له علاقة بلاح. في قسم طلب الله عز وجل ليس من طلب الباطل مثل يقول الإمام عليه السلام، ليس من طلب الباطل وأدركه كمن طلب الحق وأخطأه. طالب الحق ما وصلته بصمة الله، وصلته بصمة داعش، وصلته بصمة التكفيريين، وصلته بصمة الوهابيين، وصلته لا واحد مولانا الكريم لا على هدي من أمر ربه بس مش قادر يوصل الحجة. طلع على اليوتيوب، طلع مولانا الكريم على التلفزيون، كتب كتاب غير الأخير، ولكن البصمة اللي بتاخذك أنت مولانا الكريم لتعقد هذه اللغة على الله عز وجل وتقول هذا ما قال الله عز وجل فيها ما توصلك. هذا الإنسان لأنه ما قادر إنه حدا يوصل إلى هذه النتيجة، وبالتالي يعقد عليه هذا المعنى من الحجة عليه حجته وعقله فضلته. هذا المركب بنعبر عنه اسمه المركب الوجداني اللي بياخذك في الكليات الأولية بالتقبيح والتحسين على هذا المعنى. هذا حجته مولانا الكريم. ويبعث يوم القيامة عليه وعلى رضا الله حتى وإن كان بأمريكا اللاتينية أو أمريكا الشمالية أو بروسيا. وهذا الفكرة من أعم من إلقاء هذا الإنسان الدخول في مقام الشكل إلا أن تثبت حجية شكل عليه من النتيجة. قل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. عجيب مسألة النفقة، الله وكيلكم. عجيب كما تبرم القرآن الكريم من سورة البقرة لا أواخر هذا القرآن الكريم الإصرار على النفقة، على المال على المال على المال على المال على المال على المال، إلى درجة مولانا الكريم إلى درجة بيقول له إنه فأصدق، إنه أجلوني بس أو رجعوني عودة الدنيا إلا تصدق. شوف لما صدق إلا دخل بهذا المعنى. أنا برأيي الموضوع ما له دخل بس بموضوع الصدقة وزن المال، اللي دخالي بالمحرك النفسي اللي عندك أنت اللي بيشوف بيطلعك أنت من وثن المال إلى محراب الله. بس تطلع من وثن المال إلى محراب الله بيهون عليك أنك أنت ترفع المال. تقنن تشتغل بهذه الطريقة وتصل هذا المعنى. كمان قوله تعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لا ينفع مال بيقول مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. اسمعوا هذه الإطلاقات ما إلى إطلاقات تتفتوا على القرآن الكريم. القرآن الكريم يسقط عليك منزل، سقط عليك جهة، سقط عليك عنوان، بس ما بيسلب باقي العناوين. يوم لا ينفع مال ولا بنون، لا بينفع المال والبنون. صدقتك إذا كان ولدك صالح ولا اشتغلت عليه حتى يكون صالح وصدقتك الباقية في الدنيا. طب مال إذا كنت مولانا تسبلت سبيل هي صدقة جميلة لك وبالتالي ينفع. مثل قوله تعالى صحيح مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. لك على الله هل بتدفع صدقة. هذا المثال التقريبي، المثال الحسي. هل كشكل أنت بتحطها ولكن الشكل مؤزل عند الله عز وجل.
أنا بصب عليها من ماء رحمتي. أنا شو قد الضعف، كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لما يشاء. وشو عمل؟ قديش حده؟ راح للانهائي، والله واسع عليم. فإذا مولانا يحسب عليك، يحسب لك بتروح أنت لمطرح مفاد هو التالي، إنه مولانا الكريم إلى درجة تبعث يوم القيامة مولانا الكريم تقول يا رب إنه هذا من نيل إلي، قال تصدق أنت صدقتها فربت. هذا موجود. إذا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. معنى ذلك مولانا الكريم لا مطلق المال مشطوب ابدا، بل دخل في مقام اثباته على العنوان من هذه الجهه. بدك بيقول لك اذا بتشتري لا بدي ان تزندق، انا تنكر لله عز وجل، قول انا بشتري يوم القيامه بالمال بالفلوس، ما في شفاعه، ما في بخله بصداقه، ما في، كل ما بيمشي. وازلفت الجنه للمتقين، هذا يعبر عن اسمه العزل الايجابي، هذا التقي مولانا الكريم يوصل هذا المعنى. وبرزت الجحيم للغاوين، عشان هيك بقول لك شوف انت ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها. لأن مولانا أعلم أنه دخل في مقام الطقس الكمالي مأخوذ على هذه الجهة. بعد قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه الساعة ولا تستقدمون. هذا الموضوع اللي دخل مولانا الكريم اسمه المحتومات من هذه الجهة. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. كل هو العناوين اللي أنا عم بحكيهم له دخل مولانا الكريم بأن ربك بالمرصاد، ما حدا بيجوز على جنة. دائما نحن بس نحكي القيامه مولانا الكريم بالصوره المركبه، لان الصوره المركبه على الاقل بالمتون القرانيه انه انت من حفه القيامه بتروح عند اثنين، اما نار، طالما مولانا حفه القيامه ولا حتى بس تروح انت لحفه الجنه او نار عشان قدس سورها، كلتاهما مسور الجنه والنار، مش لا نزلنا وقعنا بجوره، كلتاهما مسوره مولانا الكريم، لها ابواب فتحت ابوابها بسمها برشايد. وسيق الذين اتقوا ربهم جمال حتى إذا جاءوا فتحت أبوابهم، وسيق الذين كفروا إلى جهنم زورا حتى كذلك فتحت أبوابهم. ماشي؟ طيب إذا مسورة إلى أبواب، مسورة إلى أبواب، ولأن الأبواب معرفة تماما. أنا اللي بيجي بجماعة بشتغل برمجة، يعني بوصل عندي نتيجة الفتح التالي بقول أنا بهذا المعنى، بقول أنا عرفت أنا الباب على بصمي، عرفت على رقم تماما بيفتح على الرقم والبصمه تماما. انت بعالم القيم مولانا الكريم هذه الاعمال مولانا معرفه على طريقه على وزن معين، على طريق معين بيحدث اما جنه واما نار. تمام هذا المعنى. وذا قلت لك انا كتاب لا يغادر صغير ولا كبير الا احصاه وجدوا معامل حاضره ولا يظلم ربك احدا. بعد المصطفى صلى الله عليه وسلم